مولود، يحكموا على الفوز اللي درتوه اليوم وين. السلام عليكم. فوز كما نقول لك فوز كان مستحق، اداء ونتيجه، وكما نقول لك الفريق تاعنا هذا كيعول كيكون في كل الظروف المتاحة للخدمة يقدم نتائج كبيرة بالاداء ونتيجة. ان شاء الله دوك نساو هذه المقابلة، نخمموا المقابلة الجاية اللي هتسنى finale تاع البطولة ان شاء الله باش نزيدوا نقدموا البوديوم، ولما لا نزيدوا نقدموا ان شاء الله. مازال باقي لنا huit matchs، نلعبوا match par match وباش نقدموا البوديوم ان شاء الله وناخذوا تاشيرة ان شاء الله البطولة الافريقية ان شاء الله.